Salut tout le monde, bienvenue sur ma chaîne لينا بوجود. ولا كنتي أول مرة راكي تشاهدي قناتي ما تنسايش تضغطي على زر الاشتراك وتفعيل الجرس واللايك. دونك كيما راكم تشوفوا اليوم البنات انا جبت لكم الطمينة على بالي قاع تعرفوا ديروها الاكل با يعرفوا ديروها بصح كل وحده والطريقه تاعها كل وحده. انا الفيديو تاعي مخصص يعني راني درتو للبنات اللي راهم جداد راهم بداو دركا يدخلوا الكوزينه. فوالا دوك هكا باش نوريهم للمبتدئات كيفاش يديروا الطمينه ناجحه في اول مره راح تنجح لهم اي سورتو تقعد طريه يعني جامي تيبسلهم. انا عن نفسي راني نديرها تقعد لي اسبوع نخليها اسبوع تقعد لي كيما درتها. والطمينه مليحه بزاف يا البنات بوغ لا لاكتاسيون لي مامون كالات فريمون يعني تساعد على إدرار الحليب للأمهات اللي يرضعوا. دونك فوالا أنا عن نفسي يعني راني ناكل فيها وراني نرضع والحمد لله. دونك هنا نقول لكم ما تسابيوش قعدوا معايا حتى نهاية الفيديو باش تشوفوا كيفاش ديروا خطوة بخطوة. دونك هنايا راني غير ندير في السميد هنايا خديت دو ميزور سيتادير زوج كيلات تاع سميد. انا خديت لو مويان وراني فوالا نحمر فيه هكايا في المقله غير بشويه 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 سور لو فو. لازم يكون دو خفيف برك سورتو تحركي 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 حتى يولي احمر يعني حتى يعني يولي لا كولور تاعو تولي روج هكذايا. لازم يكون بيان غريي لا سمون تاعكم. وخديت لا ميم ميزور وعمرتها بلو بور. دائما نستعملوا نفس الكيلة فوالا. اي اون ميزور تاع الميال فوالا نخلطهم في dans une casserole لو ميل اي لو بور ونخليهم هكا حتى يغليو شويه هكا وخلاص يعني لو بور هذاك خلاص داب ونطفيه عليه وهكذاك سخون نحيه مباشرة. يا البنات هنايا راح دوك نوريكم كيفاش راح نضيف عليه السميد هذاك. انا هنايا درت اضافة صغيرة فقط انه حبيت نديرها ندير معاهم المكسرات هذاك المكسرات درتها اون بودر. وثاني حمرتهم باش يمدولها مذاق بنين للطمينة تاعنا بصح هذا ثاني اختيار ولا حبيتو تقدروا تستغناو عليه وديروا الطمينة يعني كيما بكري سامبل بازيك. فوالا يا بنات هنا راني ندير في السميد او ميم طون وراني غير بشويه ونخلط باش يعني او ميم طون راني نشوف اسكو راح نديرو قاع ولا لا بصح او فينال لي دو ميزور راح نديرهم قاع يتيك. سي بور سا قلتلكم المبتدئات راح ينجحوا ويديروا هذه الطمينة ولا ميزور. خذوا اي حاجة حبيتوها ان فيغ ان بول ناسيت اي حاجة المهم يكون لا ميزور اللي تقيسي بها الكيلو اللي تقيسي بها السميد تقيسي بها العسل وتقيسي بها الزبدة. هذه هي فوالا. دونك سيت ندير لكم فيديو قصير بزاف باش ما يجيش طويل وتملوا. حاولت هنايا نضيف عليها شويه تاع قرفه. القرفه ثاني ولا اللي ما تحبش القرفه ما تزيدش. pour les personnes qui n'aiment pas la cannelle il faut ne mettez pas. voilà moi j'adore la cannelle c'est pour ça j'y mets un petit peu et là je vais mettre la poudre تاع voilà المكسرات تاعي كريي راح نضيف ثاني كميه برك باش تمد الذوق ما لازمش تكثروا حسب الرغبه. ثاني هنا هذا ثاني تقدري تستغناي عنه ما ديريش بصح الريح راح يمدلو مذاق رائع ولازم ترحيه كي الغبره باش كي تاكلي ما تحسيلوش يعني ما تحسيلوش. فوالا هذه هي لا كونسيستونس تاع لازم تجي هكا ما تجيش يابسه مع الاول لا تجي غير هكا. دوك نفرغها شويه برك راح تشد في روحها بصح تشد في روحها بيان. فوالا البنات هذه الطمينه تاعي ولدها بقى لي غير تزيين هنايا والتزيين اختياري ديري كيما تحب
بيبي فوالا، ولا عندك الولاد فني لأنو الولاد يحبوا هكايا لي ديسان لي فورم، ديروا أي حاجة حبيتوها. دونك فوالا هنايا يا البنات أنا استعملت للتزيين بور لا ديكوراسيون، استعملت القرفة لي زاموند و لو غيست تاع لا بودر المكسرات اللي قعدت لي زينت بيها. نتوما استعملوا أي حاجة عندكم، تقدروا تستعملوا لي دغاجي ولا كاين أي حاجة حبيتوها، ديروا التزيين تاعكم كيما تحبوا. دونك هنايا الفيديو تاعي خلصت، نقول لكم عجبتكم لا فيديو تاعي تاع اليوم، جاتكم خفيفة وظريفة، ما تبخلوش عليا بالاشتراك وتفعيل الجرس واللايك وبارطاجيو لا فيديو هذه بين صحاباتكم، ونقولكم نتلاقاو ان شاء الله في فيديو اخر. à la prochaine.